انا طايح فيك حبلوكتي، واش تقبلي تزوجي بيا؟ شحال في عمرك؟ عندي 150 مليون في الحساب و200 مليون في الكريبتو. هي نبداو نوجدو لعرسنا. 3 ايام وهو كيجي معطل، ما بقاش حتى كياكل معايا. شي حاجة واقعه، انا حاسه. تقبلي تزوجي بيا؟ موافقه، بطبيعة الحال موافقه. تفاحة، دابا انا عندي حياة جديدة، خاصك تمشي، وزيد عليها حنا ما بقاش عندنا فلوس. 20 عام وحنا مزوجين، ودابا غادي تخليني على قبل هادي؟ هادي راها مرتي، دابا خرجي. ودابا هاد حبه ملوكه خدات مني كلشي، راجلي، داري، وحتى حياتي. هاد الماكلة ما كتكالش، رجع وجيب لي زويط. ولكن شحال وانا كنطيب في هادشي. ماشي شغلي، رجع طيب عاوتاني. كليكي هنا وموراها ترونسفيري الفلوس لحسابي. دابا مزيان، برافو عليك الحمق. دابا غادي تمشي في حالك، الحساب ديالك خاوي والدار ولات بسميتي. كيفاش قدرتي ديري فيا هادشي؟ بكل سهوله.